بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من ما شاء الله ما شاء الله. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.